دارا معكم من قناة The Dara Wood Shop. خلينا نبدأ. بنهاية الجزء الأول انتهينا بإعداد خشب الهارد ميبل لأبعاده الشبه نهائية، وتركناه يرتاح ويتأقلم مع جو الكراج عندي. واليوم رح أكمل وأجهز الهيكل بكل وصلاته وتفاصيله. رحلة جديدة بدروس تعلمتها وأساليب لأول مرة بستخدمها. جاهزين؟ يلا نبدأ. استعملت برنامج السكتش اب لحتى أصمم الكونسول حسب الأبعاد المطلوبة، وبالمخطط اللي شايفينه هدول هم القطع الأمامية العرضية، خلينا نسميهم القطع التركواز. إلهم زاوية أمامية 80 درجة قصيتها على التيبل سو. لو بتشوفوا القطعة اللي بقيت من القص بنسميها الأوف كات، مهمة جدا لا ترموها لحتى يخلص مشروعكم. رح تفيدكم بمرحلة التغذية، عشان مع المرابط محتاجين زاوية 90 درجة. نستخدم الأوف كات لنكمل الزاوية ونقدر نثبت المرابط. شوفوا نتيجة القص قديه نظيفة مع شفرة التيبل سو اللي فيها 30 سن لعمل الريب كات. هلا رح أبدأ الشغل على القطعة الجانبية ونسميهم القطعة الخضراء. أطوالهم مختلفة، من الأطول من تحت وتدريجيا للأعلى هي الأقصر. الجهة الأمامية لكل القطع إلهم نفس القصة، ورح ينجمعوا مع القطع الطولية التركواز والقطع الرأسية الحمراء بنفس شكل الوصلة، لكن القطعة الأطول مقصوصة من الخلف بشكل مختلف حتى تقدر تحمل وزن، تعمل ثبات أكبر للهيكل الكلي. صحيح أنا صممت الكونسول على برنامج السكتشاب وعندي كل القياسات بالمليمتر، لكن نوع الوصلات هنا محتاج أخذ القياس تبعاً لعلاقة القطع ببعضها. وبعتذر عن زاوية الكاميرا، هون هي مش الأمثل باللقطة هاي، لكن هون عم بنقل الزاوية من القطعة التركواز للقطعة الجانبية الخضراء. هون على التيبل سو عم بقص القطعة الخضراء من الأمام، وهون عم باخد قياسات عشان أبدأ القص بالباند سو أو منشار الشريط. وطبعاً لنوعية الوصلات هون رح تساعدني الشفرة المستقيمة على الباند سو بالقص. عم بعلم وين رح أقص من خلال التضليل على المكان اللي بدي أتخلص منه. صدقوني بهيك أوقات سهل جدا إنه نلخبط وننسى شو لازم نخلي وعن شو لازم نستغني، وأخيرا القص بيكون من جوا الخط والباقي بيتنظف بطرق مختلفة بعدين، إما بتشازل الإزميل أو بالراوتر. ورح أستخدم الطريقتين عشان تشوفوا كل وحدة كيف ممكن نساويها. شوفوا كيف خط القلم لسه مبين لأني قصيت من جوا الخط. ورح أكمل باقي القطع الخضراء كلها. وعشان تفهموا ليش القياسات بتتاخد بنسبية القطع لبعضها، لأنه أي فرق بالزاوية اللي قصيناها ولو أعشار بالمية، بطلت أقدر أعتمد على رقم 80 درجة، لكن بقدر أعتمد على النتيجة الموجودة على القطع اللي انقصت. رح أستعمل تشازل الإزميل لحتى أنظف القص وأوصل لحد الخط شوي شوي. طبعاً صلابة الهارد ميبل صعبت الشغل كتير مع تشيزل وأخذ وقت طويل، بس عن جد كانت ممتعة جداً. وما تتخيلوا حالة الاسترخاء اللي وصلت لها وأنا مركزة بهيك نوعية من الأشغال اليدوية.
عم بحاول هون أستخدم الفلاش تريم سو لأتخلص من أكبر قدر من الخشب بالوصلة مع التنظيف النهائي بالتشيزل. لكن استخدام الفلاش تريم سو صعب جداً لأنه الشفرة تبعها مرنة جداً، وأنا بحاجة لصلابة واستقامة للشفرة. اشتريت تاني يوم دوزوكي جابانيز بول سو، ويا سلام يا سلام على هذا المنشار، عن جد قصة تانية. مش معقول شو فعال وصلب وماكن بالقطع. وهذا هو دوزوكي جابانيز بول سو، دعم من فوق للثبات والاستقامة بالقص. بعد ما قصيت جزء من الوصلة بالقطعة الخضراء، صار وقت ألاقيها بالقطعة التركواز وأخذ قياس أخير لحتى تكمل الوصلة زي ما عم تشوفوا. كتير مهم أكتب على كل قطعة رقم أو وين مكانها، هل هي يمين أو يسار، لأمنع أي لخبطة ممكن تصير. القطعة اللي بعد هي الأرجل الخلفية باللون البنفسجي، وهيك رح تنقص. بداية رح أوحد الأطوال للأربع قطع على التيبل سو باستخدام المايتر جيج. لاحظوا كيف القطعة الخضراء والزهرية بيقعدوا على الأرجل الخلفية، وهاي الوصلة بنسميها وصلة تراكب أو لاب جوينت، وبالتحديد هنا notched lap joint. معلش هون ولا لقيت قلم رصاص حوالي، اضطريت أستعمل قلم الحبر. مو معقول كم قلم رصاص صرت مضيعة بكمة الخشب ونشارة. هالمرة حبيت أجرب تنظيف القص باستخدام الراوتر بدل تشيزل، ولأنه الأربع أرجل إلهم نفس القياسات ثبتهم زي مو شايفين، واستخدمت دبل سايدد تيب. حددت وين الخط المستقيم لحتى الباترن راوتر بت يمشي عليه. هون رح أبدأ الشغل على القطعة الرئيسية الأمامية، وخلينا نسميهم القطعة الحمراء.
أساساً كنت عملتهم ليكونوا قطعة واحدة رأسية من أسفل الكونسول لأعلى، لكن بعدين قررت بمراحل أخيرة إني أقسم كل قطعة لقطعتين بدون ما أغير بالتصميم، لأنه كانت عملية التغذية رح تكون كتير صعبة إذا ضل التصميم زي ما هو، ورح تشوفوا كيف بعدين. وهدول القطع الحمر نفس قصة القطعة البنفسجية، لكن بزاوية 80 درجة عشان تمشي مع التصميم الأمامي. عم بعمل هون كيرف كاتس، أو بالعربي بنسميها تحزيز للخشب، وهي عبارة عن متتاليات من الشقوق الرفيعة بنعملها لنعمل قطع كبير بالخشب. دوزوكي جابانيز بولسو هون هو ملك الكيرف كاتس، لأنه شفرته رفيعة ومدعمة من الأعلى، فبيخلي القطع مستقيم ورفيع. وبعد ما أخلص التحزيز بستخدم تشيزل لأتخلص من القطع وأنظف الوصلة من جوا. زي ما بيقول المثل، في أول مرة لكل تجربة ولكل شيء، وهون كانت أول مرة بستخدم فيها الأسلوب، ومش معقول قديه مبسوطة على النتيجة. رح أنظف الوصلة باستخدام تشيزل، وقطعة الخشب هاي إلها نفس الارتفاع، فبتكون مرجعية للخط المستقيم. بعد ما خلصت عمل الوصلات كلها، أكيد لازم ينعمل ساندينج لكل القطع، وعلى الأكيد ما رح أمللكم بشوفة الساندينج. جوناثان اختار لون من مسطرة الألوان للصبغات، وحاولت أطابق اللون بتجربته على نفس الخشب الهارد ميبل لحتى عجبه الخيار. تأكدت من نظافة القطع وجهزتهم للصبغة. سطح الهارد ميبل ما بيستقبل الصبغة بشكل متساوي، وبيعمل تلطيخات وبقع مش منتظمة، فكان لازم أستخدم وود كونديشنر لحتى أحد من هالظاهرة. بعد 15 دقيقة لازم أمسح القطع من أي بقايا للوود كونديشنر، وبعدها خلال ساعتين لازم أحط الصبغة.
طبعا هون ما استنيت، بعد ما مسحت الكونديشنر حطيت الصبغة وتركتها 5 دقايق ومسحت الباقي. النتيجة كانت سيئة للغاية ولا يمكن أقبل فيها. بعد ما عملت شوية سيرش اتضح إنه الهارد ميبل صعب جدا بالصبغة، ولازم أولا ما أشد على الساندر أبدا، وثانيا أنهي بالسنفرة اليدوية باتجاه الألياف، مع ثالثا التنظيف المستمر من الغبرة لأنها هي اللي بتترك أثر مع السنفرة. وأفضل شيء للمسح هو التاك كلوث، وهي قطعة قماش لاصقة. وبالفعل جبت التاك كلوث وعدت السنفرة من أول وجديد. وبعد هيك مسحت كل القطع بالمينرال سبيريت لغرضين: الأول مسح القطع من غبرة السنفرة، وثانياً لأنه المينرال سبيريت بتكشف أي عيوب على السطح قبل الواحد ما يبدأ بالصبغة زي هيك. وبعدها زدت على هذا كله إني غطيت كل أماكن الوصلات لحتى ما يوصلها الصبغة، وبالتالي ما رح يلزق الغيرة منها. وبدأت مشوار الصبغة من أول وجديد، بس الحمد لله كانت النتيجة ممتازة. هي هيك دايما مع كل مشروع جديد في درس جديد. تركت الصبغة تنشف 24 ساعة، وبعدها كان لازم أحط طبقة الحماية. هالمرة استعملت بوليكريليك. بالأيام هاي إجا منخفض قوي كتير، وكان صعب أشتغل بالجراج. نقلت كل القطع لجوا البيت وفتحت ورشة جديدة بالبيت، وممنوع حدا يقرب عليها. استعملت 4 طبقات مع سنفرة خفيفة بين كل طبقة والتانية باستخدام رقم 220 من ورق السنفرة. هيك بينتهي الجزء الثاني من الفيديو. انتظروني بالجزء الثالث والأخير اللي فيه رح تشوفوا ضيف جديد عندي بالورشة، وكمان رح تشوفوا كيف بدأت أغري الهيكل الأساسي وبعديها أجمع الطبقات مع بعض. رح تشوفوا قديه كانت صعبة المرحلة لدرجة إني تأخرت بالتسليم، وكيف اضطريت بالآخر أعمل ساندينج وأصبغ من أول وجديد. لا تنسوا تضغطوا على زر النوتيفيكيشن عشان تعرفوا أول ما ينزل الجزء الثالث والأخير. كنت معاكم أنا دارا،
من قناة The Dara Wood Shop. استنوني بالجزء الثالث والأخير. سلام.